مش إرهابي، نحنا شعب الحرية، إسلام ومسيحي، أمتنا عربي. نحنا مش إرهابيين، نحنا شعب الحرية، إسلام ومسيحيين، أمتنا عربي. نحنا بكلمة متفقين، وحدتنا وإيمان الدين، بدنا نحرر فلسطين، فلسطين عربي. نحنا مش إرهابيين، نحنا شعب الحرية، إسلام ومسيحيين، أمتنا عربي. ضربونا بصواريخ، ضربناهم بحجارة، سرقوا الأقصى والتاريخ وصلبوا طفل المغارة، شوهوا قدس الإيمان، قتلوا الأطفال بلبنان، احتلوا سينا والجولان، وقالنا احنا الإرهابيين، ونحنا مش إرهابيين، نحنا شعب الحرية، إسلام ومسيحي، أمتنا عربي. مش نحنا اللي اعتدينا، هني كانوا المعتدين، نحنا في أراضينا وهني فيها المغتصبين، نحنا الحق وثوريين وبالقضية مؤمنين، ورح تبقى أرض فلسطين عربي الهوية، ونحنا مش إرهابيين، نحنا شعب الحرية، إسلام ومسيحي، أمتنا عربي. نحنا مش إرهابيين، نحنا شعب الحرية، إسلام ومسيحيين، أمتنا عربي. نحنا بكلمة متفقين، وحدتنا وإيمان الدين، بدنا نحرر فلسطين، فلسطين عربي، ونحنا مش إرهابيين.